الشتاء عندي كتير برد وكتير رطوبة، وابني عنده حساسية ربو. الشبابيك عندي ما بتسكر غير لأربطها بخيطان، وما عندي حرامات ولا عندي شي للتدفئة. يعني بالشتاء كتير بعاني كتير. لما نكون نايمين والدنيا عم بتشتي دغري بقوم على الشبابيك، بحط شقف، بغطيني بنايلون كرمال ما يجي علينا الشتاء. ياما قيمة الفرشات مبلولة بالمي، وبما انه ما في البيت بارد بالشتاء بنضل على طول مرضى. يعني السنة اللي مضيت قضينا الشتوية، بس هاي السنة الله أعلم كيف بدنا نقضيها، وخايفة منها كتير هاي السنة الشتوية لأنها جاي قاسية كتير. الله يسترنا.